بالعودي والله ما اختفى بالعودي، معنا بالعودي، بالعودي كاين، عيطوا لنا اخر بالعودي، الناس كيسولوا عليه. خويا بالعودي، السي محمد فينك راه الناس كيسولوا عليك. هو دابا غيخرج معنا بالعودي. مرحبا، فينا هو بالعودي؟ بالعودي دير السي عادل، لاباس عليك؟ ما فهمتش انا، الناس كيسولوا عليك اين اختفى بالعودي، اين اختفى بالعودي، بغينا نعرفوا فينك اخو بالعودي. هو بالعودي تجاوبهم، قول لهم راه الاربعاء ماشي الخميس، ولكن راه انت اللي عينك فيا ماشي هما. والله ما انا بالعودي، انت والله انت وحدك النوار وداك الشيء، راك زاهي وفرحان مع راسك بالعودي. كي دايرة امور كلشي مزيان؟ الحمد لله، الله يحفظك، الله يسول فيهم الخير الناس اللي كيسولوا فيا، الله يسول فيهم الخير. واش جبت شي حاجة من عندي بالعودي؟ ها الناس قريتي معايا ولا ما قريتيش؟ راه درت انا تعليق، انا وليت من الجمهور ديالك و les fans ديالك، درت تعليق. أيوة، كيفاش انت راك الجمهور ديالي مش شحال هادي يا بالعودي، احترم نفسك شوية. درت انا تعليق قلت لهم خليو عادل خدام وانا كاين موجود، مرحبا. دابا بالعودي بغيت السؤال اللي باغيين الناس الوداديين يسولوه، انت خاب، انت من الصحفيين. وخليني نسولك، الناس بغاو يسولوك بالعودي. بلا ما تسول انت ابقى في اتساع. وبالعودي خليني نسولك بالعودي، خليني شوف راه كنسمعك مزيان بلا ما تقرب بالعودي، بقى بحالك باش نشوفك مزيان، بقى بحالك باش نشوف الضحكة ديالك بالعودي، الضحكة زوينة. بالعودي شوف الناس كيسولوك، انت واحد من الصحفيين الكبار في المغرب واللي دائما كتمشي للخبر وكتجيب الخبر، شنك باقي ما هضرتيش على زياش السينا في الوداد، داكشي علاش اين اختفى بالعودي؟ بالعودي حشوم عليك. انت السي عادل قلتي الصحفيين اللي كيمشيو للسبق. ما درتش، انا كنت مشغول. لا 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 بالعودي، لا مشغول على زياش في الوداد. لا بلاتي اصاحبي، خليني اقول دخلت تقريبا بعد واحد الساعة لقيت كل شيء كاتب زياش في الوداد، بقى ما نكتب انا ولا نهضر، صافي زياش في الوداد. الله يسهل عليك. وقول لنا شي كلمة، قول شي حاجة بالعودي، راه مش غوت، دير شي حاجة بالعودي. بغيت نقول شي حاجة خفتك تقلق. وها انت بديت، ها انت، ها التراجوي ديالك غتخرج، ها انت. شوف انا دابا راه ما معكش في البرنامج باش ندير الحياد وداك الشيء، نقول اللي بغيت دبر راسك. شوف واش زياش في الوداد وفي البطولة ماشي ربح الكره القدم المغربية؟ انا احسن حاجة هي بعدا انه يرجع الفورما ويرجع يكون قريب من المنتخب الوطني، لان انا بالنسبة لي هذاك اللاعب محتاجينه في المنتخب الوطني. احسن حاجة يكون في الوداد، يكون في فرقه اخرى. لا لا في الوداد ماشي في فرقه اخرى. ولكن شوف شوف ما كرهتيش تحيدو كاع انت. شوف شوية التراجع تاع المرابط وبزياش والبرازيلي وكذا، ان شاء الله في الديربي غتكون مقابله كبيرة ان شاء الله. مزيان مزيان. ياك انت كاين غدا غتكون معنا، غتجي؟ لا حاضر، ما كاينش. حاضر لا بالعودي حاضر، خونا بالعودي. شوف راه ما عمرنيش فرحان بحال اليوم. والله العظيم لا الناس اللي عجبوني كيسولوا عليك، راك عزيز بالعودي، عزيز على الودادين بزاف. الله يكثر خيرهم، كنغبر كيسولوا فيا كيتفكروني، كيسولوا فيك ديما وكيتسناوك زعما دير شي خبر وشي عاجل، ساعة ما درتي والو بالعودي. والله انا كون ما كنتش معطل غنكتب، ولكن ما عندي حتى شي معنى نكتب كلشي، عاد نجي نكتب انا من بعد التفاصيل بالعودي، خلينا لك التفاصيل. هو السبق. صافي بالعودي غدا تجيب لنا التفاصيل كلها ياك؟ ديالاش؟ ديال الصفقة وديال داكشي. حيت ما سيناش في الراجل، سينا في الوداد. هذاك الشيء ديالك. شوف عندي لك واحد، حنا قاسمين ال terrain. اسمع النص ديالي والنص ديالك، مرحبا. غنشوفوا التيفو، اش من تيفو غيكون مزيان ياك؟ هذاك الشيء اللي كاين. شوف عندي لك واحد الخبيرة زوينة تعجبك. شوف بعدا واحد القضية، المهم هو ان الديربي في d'honneur. oui. وشوف انت كتهضر على d'honneur، غتهضر على d'honneur وعلى كنا هضرنا على les loges وداك الشيء، عندك واحد الخبر يعجبك بالعود زوين. قول السي عادل. وصافي حتى من بعد ما بغيتش تدي كلشي انت دابا ولا كيفاش؟ ايوا الناس كيسمعونا، قلتي خبر قول. انا نقول لك نجيب لك الحجة والدليل والارقام باش تبين لي البراعه ديالك. وعقل مزيان les loges وداك الشيء. هذاك الشيء ديال les loges، ديال les loges كيفاش وشحال. شوف في اطار البسط، عرفتي ديك ديال كبار حاضرني حاضرني اللي قلتها، هذه بغيتي تقولها من الاول واخا تبغي تقول على الوراق. الحمد لله. انوي تقول يخرجوا لك من العود، بغيتي تقولها ما كيبدلوا والو. مزيان اسيدي، مزيان. الله يحفظك اخويا عادل، الله يحفظك. وتحية كبيرة لخونا بالعودي، ها هو بالعودي كاين معانا دابا. الوقت اللي دوزت معاك غنحيدوه من غدا ولا كيفاش؟ لا ويلي غدا نبدا معاك بكري. الله يحفظك، سلم لي على الدراري كاملين. وفين هو ال patron؟ patron فين هو؟ patron فين هو؟ لا انا خارج قضية واحد الغرض اخويا مع الدار. وسلم لي عليه. الله يحفظك. وسولها بالنوار، قال لي اكرم النوار وداك الشيء، كلشي خضر حداك، سبحان الله العظيم. الحمد لله، ها انت داكشي ديال الله، راك شتي ما الصبر قبل ما القضاء. بهاد الخضر واش كيبان المنظر زوين ولا لا؟ لا جميل. انت شوف، انت ما نهضروش فريكس وداك الشيء. قال لي واحد خويا عادل والله حتى غينوض ليه الشعر، ما باغيش، هو بغى يبقى بحال هكا beau gosse. شوف انت تدخل تشوف التعاريق والله الا راك عزيز. انا درت تعليق باش نتفاعلوا مع الناس. هادشي باش كتعجبني اون ما كاينش الغموض. لا نحن موجودين الحمد لله. بقاو كيقولوا فين غبر فين غبر، قلت لهم انا موجود. كاين حاضر. انت خويا عادل عيطتي لي جاوبتك. لا واخا ماشي الدورير ديالي. واخا بلاودي ما عندهم الناس قالوا لا سولوا على بلاودي، قلنا لهم والله تنسولوا على بلاودي. واحد قال لك بلاودي راه غادي تلقاه في برنامج مختفي، وانت ها هو بلاودي live كاع مباشرة. الله يحفظك بلاودي، غدا ان شاء الله بغيت تجيب بكري ان شاء الله. مرحبا بكري ان شاء الله غدا وداك الشيء. بغيت ندوز معاك شي يومية الاندية ماشي مشكل. مرحبا، عارف كاين ولا كاع غنجيب لك شي tenue فيه زياش ديال الوداد. انت بديتي عاوتاني الشيء. انت بديتي عاوتاني الشيء. صافي ما نجيب لك والو، سير خاف حالك، الله يعاوننا عاود، سير خاف حالك. التوفيق اسيدي، نتمناو لي التوفيق. يا ربي امين، يا ربي امين. شكرا لك خويا بلاودي، الله يحفظك. العزة بلاودي، العز بلاودي كاين معانا ديما بالرجوله بلاودي.